بسم الله الرحمن الرحيم. معكم الأستاذ عبد الرحيم. بطبيعة الحال هاد الفيديوهات حنا كنحاولوا بداية السنة دائما نبداو بهذا الدرس اللي هو كيكون مهم سميتو النهايات، وكذلك مهم عند الأولى بكالوريا في بداية الدورة الثانية. دائما في بداية الدورة الأولى تكون أول حاجة خصنا نكونوا عارفينهم هما بالنسبة للمثلى ديال البكالوريا النهايات. دونك اليوم غادي نحاول انني نبدا هذا الكور هذا لي ليميت دونك ديال اللي هو تري امبورطون باش نكونوا عارفينه. دونك غادي نحاول ندير دي بارتي. دونك اون فا كومونسي باغ لا بروميير بارتي اللي غيكون فيها واحد الاف اي 0 sur 0. من بعد غادي ندوزو لدوزيام بارتي و تروازيام بارتي. جو بونس غادي ندير 3 بارتي، نقدروا نديرو حتى 4 على حسب لا سيتوياسيون، على حسب الكور كي داير و لي زاستوس ديال ليكزارسيس ديال التمارين بشكل عام. Donc on commence. Mais quand on dit x tend vers 2, quand on dit l'arbitre est haut, ça veut dire que x elle est très proche de 2, soit qu'elle est égale à 2,0001, très proche, ou bien elle est égale à 1,9999. Et ça veut dire qu'elle est très très proche de 2. Par exemple, mais quand on dit chez khat, c'est le 2, non? Ça veut dire que 2 plus, elle est quelque part ici. Ou 2 moins, elle est quelque part ici. Donc, mais si on met 2 plus, il est là. سيروا مع لا سوري سافيدو بان 3 كاينه لهيه بعيده، يعني نقدروا نقولوا ان هنا كاينه 2,01. سي بون، يعني هنايا راه 2 بلس هي جوست ا كوتي 2. ابري ملي كنقولوا اكس طون فيغ 2 ا فوتر افي اكس كاري بلس 1 طون فيغ كوا؟ سي 5. منين جاتنا هاد 5 هادي؟ هاد 5 سي كو اكس غادا لجوج طون فيغ جوج. سافيدو سي جو رومبلاس اكس باغ 2 تعطيني 2 او كاري هي 4 plus 1 هي 5. داكشي اش كنقولوا x tend vers quoi 5. ناخذ un autre exemple. Quand x tend vers 2 فين غادا x au carré plus 1 c'est 5. Au lieu chaque fois بقى نديرو دي فلاش، c'est pourquoi on utilise la notion ديال la limite. نخدموا هذه كنسميوها limite. يعني ملي كتكون x غادا لجوج فين كتكون x carré plus 1 غادا 5. la suite ملي كتكون la limite de x tend vers 2 عندنا x plus 1 على 2x plus 3. C'est bon. Et dit tout simplement on remplace x par quoi? Par 2. C'est في الاخر c'est 3 sur 7. ما عندناش مشكل فيها، يعني ملي كتعطيك نومبر مزيان. اجي نشوفوا دابا شي اكزومبل اخر. مثلا ملي كتكون x tend vers 1 ديال x au carré plus 1. انا x tend vers 1 ديال x au carré plus 1، يعني si je remplace par x par 1 تعطيني في الاخر c'est 2. كاين باغ اكزومبل ملي كتكون x tend vers 2 ديال x au carré moins 2 على x au carré moins 4. هنا الا عوضت الفوق عطيني شحال؟ جوج ناقي جوج اكس او كاري ناقص 4. سيبوبلي اللي شافني بانني هضرت بطريقه شويه سريعه يكفي انه مثلا يعاود الفيديو ويعاود الفيديو غادي يبان ليه مزيان. دونك هنايا اكس غادا لجوج عطينا في الاخر سي 0 على 0. هنا كاين مشكل في المات هذه خصني نفكر فيها. بون تنقول شنو غادي ندير هذا كيتسمى اف اي، يعني شكل غير محدد. دونك فورم indéterminé كاينين لي فورم indéterminé كاينين 4. كاين 0 sur 0 هذا كنخدمو بزاف لا كونتينيتي. كاين بلوز او موان لانفيني sur بلوز او موان لانفيني. كاين لا somme ديال بلوس لانفيني avec موان لانفيني. كاين لو برودوي دو 0 fois بلوز او موان لانفيني. يعني لي 4 اللي هما كلاسيك هما هادو، يعني توجور سي يكون حافظهم هما الاولين هاد لي 4 هادو. ابري غادي نحاولوا حنايا نركزوا على لو 0 sur 0، يعني كل واحد سيفو بلاي لي ميثود الخدمه خصني كل واحد نفرقوا على حسب الاف اي اللي عندي، على حسب لا فورم انديترميني عندي. دونك الشكل غير محدد. سي اون كومونس باغ اكزومبل با 0 sur 0 اون شارش ا كالكولي هاد لي ليميت. ناخذ دو زيكزامبل هادي وهادي، ابري في الاخر نقول لكم علاش. سي بون. دونك الا جينا نشوفوا نبداو بلا ليميت الاولانيه. اكس فين غادا؟ اكس طون فيغ كوا؟ طون فيغ 2. دونك خليكم معايا. الا جينا on déplace la ligne que vous voyez donc fait de l'écran هادي x غادا ل 2. qu'est-ce qu'on a ici? x carré plus x moins 6. هنا x carré moins x moins 2. c'est bon. عوض معايا 2 au carré plus 2 moins 6. 0 الفوق لتحت 2 au carré moins 2 moins 2. 0 لتحت. دونك عندي اف اي. دونك بوم هاد المشكل هنا كتعني سبب بان كاين اف اي، سبب بان كاينه شي حاجه ماشي هي هذيك. دونك خصني نبدل باش نكونوا شويه
logique, mais quand on dit forme indéterminée, ça veut dire qu'on ne peut pas la déterminer, donc on doit changer la forme. Mais si on dit شكل غير محدد, ça veut dire que هو لا يمكن تحديد الشكل، يعني خصنا نبدلو الشكل باش نقدروا نحددوه. دونك إلا جينا باغ اكزومبل نشوفوا هنايا x tend vers 2 implique que x moins 2. هنا هذه علاش كتصلح؟ شنو معايا مزيان؟ شوفوا هنا x فين غادا جوج، هنا x tend vers جوج، لا فلاش غرد بلاصتها موان، يعني غادي نحاول توجور نعمل ب x moins 2. بحال الا هذا هو المبرز ديالي، هو اللي كيشكل لي مشكل او نيفو د لا ليميت. يعني باغ اكزومبل اش غادي غنجي غنحط لا ليم، غادي نحاول ندير فاكتوريزاسيون باغ كوا باغ x moins 2. ها هي x moins 2 facteur de x plus 3 على x moins 2 facteur de x plus 1. s'il vous plaît كيف فيكم نقول لي استاذ راك عملتي هذه بزربه، يعني درتي فاكتوريزاسيون رابيد. انا نقول لك علاش ونوضح لك كيفاش، ما تقلقش سير معايا بشويه. هنا الا درنا سامبليفيكاسيون غتبقى لينا هذه على هذه، دونك غادي نجي غنحط جو كالكول كون x tend vers 2، دونك غنروبلاسيها هنا تعطيني h هي 5 sur quoi sur 3. s'il vous plaît في التعميل هذا في الفاكتوريزاسيون اللي درت هنايا انا نعطيك ليكسبليكاسيون ديالها دون فاسون اللي غتكون كلير. قرا معايا هذه x كاري بلس x موان 6، عاود قراها معايا x كاري بلس، نعاودها x كاري بلس x موان 6. هذه نعاودو نقراها بور لا تروزيام فوا x كاري بلس x موان 6. ها هي دونك انا غادي نحاول ندير الفاكتوريزاسيون ديالها باش ب x موان 2. كاينه بارمي لي تكنيك سي كو تناخذ لو بروميي، هنايا سي x carré, le premier fait des polynômes, donc simple, le premier c'est x, le premier c'est point d'interrogation, c'est-à-dire la multiplication, ça veut dire que x carré égale à quoi? X multiplié par quelque chose, donc si on drop x في شي حاجة تعطيني x carré، شنو هي هذه؟ c'est x. je pense بأنها évident، donc هنا غيولي عندي x. ها هي شوفوا معايا مزيان، ها هي x، بقى لي هذا شنو كندير؟ موان 6، donc كنهبط للآخر. دونك هنا اش الاخر هنا سي موان 2، لو ديرنيي سي موان 2، السيم هنايا عاوتاني بوين دانتيروغاسيون. دونك كندير ايكال موان 2 في شي حاجه، دونك عطيني موان 6 سي بلس 3، دونك كتولي عندي موان 6 ايكال اكوا موان 2 فوا 3، دونك عطيني موان 6، دونك هنا تولي عندي بلس 3. فوالا لا فاصون باش كدير فاكتوريزاسيون رابيد باش ميكونش عندك مشكل. الا شتي راسك بانك مفهمتيهاش تو سامبلومون عاود الفيديو وعاود الفيديو غيبان لك مزيان. s'il vous plaît باش نضبطوا الامور مزيان عندكم هاد لي 3 ليميت، جو بريفير ان مثلا الفيديو توقفوا دابا وتحاول تخدم هاد الليميت الاولى والثانيه والثالثه وتشوف راسك واش شاد مزيان. الا خدمتيهم بثلاثه سافي دير بان راك شاد مزيان، ما خدمتيهمش بثلاثه دونك راه عاود الفيديو من الاول وتبع معايا. دابا انا غادي ندوز للثانيه، حيت دائما انا في لابارتي الاولى ما تنساوش بان في الثانيه عندنا واحد لا ليميت اخرى شنو هي. دونك هادي سي با امبورطونط نشوفوها جو باس 0 sur 0. دونك لا ليميت كون x tend vers 2 ديال راسين دو x بلس 2 موان 2 على x موان 2، هاد لا ليميت هادي باغي انا نحسبها. شنو غادي ندير ملي كنجي نحسب هاد لا ليميت x tend vers quoi؟ tend vers 2. شنو عندي؟ راسين دو x بلس 2 موان 2 على x موان 2. سي جو كالكول غادي نطيح فاش في 0 على 0. خليكم معايا توجور هنايا عندي اف اي دائما اكس هنا طون فيغ كوا؟ طون فيغ 2. فين غادا لجوج، يعني خصني نعمل باكس موان 2. مي هنايا البروبليم سو كو عندي راسين ما نقدرش نعمل، يعني غادي ندير اش لو كونجوغي، يعني المرافق ديالو هو اللي غنخدم به دو فاسون باش نقلب على اش على اكس موان 2. شوفوا معايا شنو عندي هنايا ليميت اكس طون فيغ 2 سي كوا لو كونجوغي ديال هذا كامل، ها هو تحتو او ليو دو موان، هاد الموان هذا شنو ولا بلوس الى لا. دونك ضربنا الفوق ولتحت، هنا عندي اكس موان 2 مزيان. شنو تساوي لي الفوق؟ هي هادي او كاري موان 2 او كاري، دونك تعطينا سي راسين دو اكس بلس 2 لو تو او كاري موان 2 او كاري على ايش؟ على اكس موان 2 راسين دو اكس بلس 2 بلس 2. هادي متطابقه هامه، نعاودو هادشي من الاول تبعوا معايا. هادي ضربنا في المرافق، ابخي حسبنا ليدونتيتي روماركابل متطابقه الهامه، درنا هادي او كاري هادي او كاري، من بعد دونك جو ديبلاص هادي لتما. اش غادي ندير من بعد؟ شنو هي اكس بلس 2 لو تو كاري؟ هي اكس بلس 2 مع داك لو موان 4 غتولي موان 2. ها هي اش غيطرا اكس موان 2 غتختزل غتمشي، دونك اون سامبليفي باغ كوا باغ اكس موان 2. في الاخر تبقى لينا هادي جو رومبلاس تعطيني 1 sur 4.
فراكسيون اللي هي 1 على 4. اون باس غادي نشوفو اخر ليميت بحال هادي. Quand x tend vers 1 ديال racine de x plus 3 moins 2 على racine de 2x moins 1 moins 1. هاد لا ليميت الا بغيت نحسبها شنو غادي ندير؟ هنا عندي غاسين الفوق لتحت، دائما الا عوضت هنا كنلقى 0 على 0، دونك عندي اف اي وديما تنقلب على اياش؟ على اكس طون فيغ 1، يعني غنقلب على اكس موان 1. غير هنا غندير لو كونجيغي دو فوا، ركز معايا مزيان. هادي غندير المرافق الفوق لتحت ديال هذا عندي موان غادي ندير بلوس، هنا عندي موان غادي ندير بلوس، غير غنضرب هنا وهنا وكذلك غنعاودو دو فوا. دونك شوف معايا مزيان، la limite quand x tend vers 1 de racine de x plus 3 moins 2 ضربنا في racine de x plus 3 plus 2 هنا racine de 2x moins 1 plus 1. هذا ديال التحتاني، هذا ديال هذا اللي هنا، دونك ضربنا هذا، هذه هي وهذه ها هي. لو ريست سي كيسيون دو كالكول، يعني غنحسبوا هذه بوحدها وهذه بوحدها اون يوتيليزون كوا لي دونتيتي ريماركابل. دونك هذه او كاري moins 2 au carré، هذه او كاري moins 1 au carré. دونك هاد لا بارتي اللي كتكون في الاخر هنايا ما كنقيسهاش، كنخليها انا كندور عليها لا سوري باش تعاودوا تشوفوها، ونطوندو انا نشري واحد اللايزر باش نبقى نخدم به غيكون احسن. دونك مازال ما خديتوش، دونك هنايا غيولي عندنا هاد لا بارتي هي اش هي اللي ما نقيسوهاش، هنايا خليناها كذلك. دونك لا ليميت كيسيون دو كالكول جو ريبرون زيرو، نيتي دونك ديجا كنا هنايا. دونك هادي طار الغاسين بقات x plus 3، ça c'est moins 4 c'est moins 2 au carré, ça c'est 2x moins 1 le tout au carré moins 1. Yani si on vient donc au niveau du calcul de la limite, ça donc combien fin de compte? C'est x moins 1 facteur de racine de 2x moins 1 plus 1 1 racine de x plus 3 plus 2. Je vais dire non, on factorise par quoi? Par 2. Donc je vais x moins 1, on simplifie. غتبقى لنا racine de 2x moins 1 plus 1 la racine de x plus 3 plus 2. هنايا عندنا 2 لتحت. Le reste c'est question de calcul. Je remplace x باش بواحد، جوج ناقص واحد هي واحد. شنو بقى؟ حساب هنا واحد زائد 3 ها هي، دونك غنحسبو تعطينا 1 على 4. من بعد غادي نعطيكم دونك هادو باش تزوين الفيديو في يوتيوب، سي كو اللحظه اللي كتشوف شي حاجه ما فهمتيهاش كتقدر انك تعاودها. هنايا عندكم واحد لي ليميت 3 ليميت 1 و 2 و 3 باش تكونوا ضابطينهم. ديجا عطيتكم 3 في الاول، دابا 3 في الثاني. حاولوا انكم تخدموا هادو، يعني الفيديو غيوقف هنايا بطبيعه الحال. هاد لي ليميت هادو خدموهم، اللي شاف راسو ما فهمش هادو يعاود دوك لي ليميت اللي قبل غيلقى راسو بانه فاهم مزيان وما غيكونش عنده اشكال. دونك في ناحيه الخدمه ما تمشيش بعيد، سالي هاد الفيديو اللي هو الجزء الاول وحل الفيديو الثاني اللي هو الجزء الثاني وسير معايا في الخط. ما تنساش حنا اش كنا في الاف اي اللي هو 0 على 0، وحتى القواعد ديالو كاينين فيهم جوج، سوا تنديرو فاكتوريزاسيون سوا تنديرو كونجوغي على حسب الا عندك بولينوم على بولينوم ولا عندك راسين على هادي. والفيديو الجاي غنبدا نيت بهاد لاباج هادي.